تعالى يا باشا شوف الجمال والحلويات. نفتح كده بالشكل ده زي ما انت شايف اهو، نلاقي هنا ادي واحد ادي اتنين، نشيل بالشكل ده كده رف اهوت معايا، واروح جاي شايل برضه بالشكل ده رف بالشكل اللي انت شايفه ده، اروح جاي عامل ايه؟ فاتح كده اهو، فتحت الضرفه بتاعتي اهي بالشكل ده، اروح شادد كده يا جماعه، نلاقي ما شاء الله يا باشا زي ما انت شايف ادي واحد ادي اتنين ادي تلاته، رص اللي نفسك فيه كله، مش هخلي نفسك في حاجه. قرب معايا كده ووريهم الشغل زي ما انتم شايفين يا جماعه، ادي واحد اتنين تلاته، وخلي بالك من المسمار ده وركز فيه عشان هنرجع له تاني. نقفل كده يا شباب تمام، ونروح جايين قافلين المفتاح بتاعنا كده اهو تمام. عايز تفتح اهو، تفتح كده يا باشا وتروح جاي شادد من هنا كده، تلاقي يا باشا الدنيا فتحت معاك وبقت زي الفل. تقفل تاني وتروح جاي قافل بالشكل ده كده بالكالون، خلاص يا باشا الدنيا زي الفل.